السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبائي الأعزاء، مرحبا بكم في قناة مطبخ أمينة المراكشية. اليوم نحضروا حلوة جد رائعة وبسيطة من الحلويات المطلوبة اللي بزاف الأخوات كيطلبوني نكثر من هذا الشكل ديال الحلوة، كيجي لذيذ. وهذه الحلوة غنحضروها بدون فرن، وكنحتاجوا مقادير جد بسيطة اقتصادية اللي يمكن لكم توجدوها في جميع البيوت. نخليكم مع المقادير وطريقة التحضير. ما تنساوناش اضغطوا على الزر الاحمر ابوني وديروا جيم، خاطروا في القناه ديالي يوصلكم كل الوصفات الجديده. بسم الله، نبداو على بركه الله. بالنسبه للمقادير كنحتاجوا عندنا هنايا الكوك. بالنسبه للكوك عندنا جوج الاكواب، كل كوب فيه 60 غرام. كوب واحد 60 غرام على 60 غرام هي 120 غرام. عندنا كوب ديال السكر 150 غرام. عندنا كوب ديال الحليب 200 مليلتر ديال الحليب. عندنا تقريبا 50 غرام ديال الزبده، تقريبا 3 معالق كبار فانيليا. كيف ما تلاحظوا بان المقادير جد بسيطه. نبداو على بركه الله. بسم الله، نبداو على بركه الله. بالنسبه للمقادير كنحتاجوا عندنا هنايا الكوك. بالنسبه للكوك عندنا جوج الاكواب، كل كوب فيه 60 غرام. كوب واحد 60 غرام على 60 غرام هي 120 غرام. عندنا كوب ديال السكر 150 غرام. عندنا كوب ديال الحليب 200 مليلتر ديال الحليب. عندنا تقريبا 50 غرام ديال الزبده، تقريبا 3 معالق كبار فانيليا. كيف ما تلاحظوا بان المقادير جد بسيطه. نبداو على بركه الله. بسم الله، كناخذ هذا المقلاط كنديروا فيه هذه الزبده وتنتركوا هذه الزبده حتى تذوب لينا مزيان، وكنبقاو نحركوا فيها حتى تذوب. كيف ما تلاحظوا بان بالنسبه لهذه الحلوه راه ساهله وبسيطه حتى لاخر لحظه، ونحضروها كتجي بنينه ولذيذه ومكلفاش. كنبقاو كنديروا الزبده على هذا الشكل حتى تذوب لينا. بسم الله، بعد ما ذابت الزبده كنقصوا على النار تتكون متوسطه، ما مهيلاش بزاف. كنصبوا هذا الكوك، كنبقاو كنمزجوه حتى تيتلبس لينا مع الزبده، حتى تيمتزج الكوك مع الزبده مزيان. وحنا كنحركوا فيه باش ما يلصق لينا. والنار ما كتكونش مجهده، لان الا كانت مجهده دغيا كيتحرق. كيف ما تلاحظوا المقادير بسيطه، واللي بغى يذوب لها بالنسبه كندير هذه المقادير هكا قليله باش اي وحده تزعم تصايبها في الاولى تنجح ليها من المره الاولى كتنجح. بسم الله، بعد ما مزجنا الزبده مزيان مع الكوك كنصبوا الحليب، كنبقاو نمزجو حتى تيشرب لنا هذا الحليب، حتى تيشرب الكوك هذا الحليب. كنبقاو نحركو، ما تنوقفوش على التحرك. بعد ما شرب الكوك هذا الحليب كنديروا فانيليا. بالنسبه لهاد الفانيليا اختياريه، عندنا السكر وحنا كنبقاو كنحركو. انتما غتلاحظوا بان راه غادي يطلق لينا شويه الماء، وكنبقاو حتى تتشرب مزيان. دائما النار ما تكونش مجهده. كيف ما تلاحظوا بان الكوك ها هو بحال فازك، بحال ترق الماء. كنبقاو كنحركوا فيه حتى تينشف لينا وتيوقف. وكنجمعوا هاد العجينه، هاد الكوك كنجمعوا كيتلم لينا. بعد ما طاب الخليط ديالنا كنتركوه حتى تيبرد 10 دقائق. هانتوما على هاد الشكل كيكون تيتجمع لينا، وكنتركوه حتى تيبرد، وكنديروا كويرات حسب الشكل اللي بغيتو. بسم الله، بعد ما بردات تركناها تقريبا 10 دقائق كنشكلوا الكويرات اللي بغينا. هانتوما راه تتجي باش انها كنكوروها على هاد الشكل. كويره اما صغيره كنبقاو نديرو هاد الشكل حتى تكور لينا. بعد ما كورنا هاد الكويره كندوزوها في شويه ديال الكوك، كتجي زوينه. نكوروها وكتجي معسله ومعلكه. كنديرها في هاد البرق، وهاد بالنسبه لهاد البرق اختياري، كنوضع غير هكذا. كنبقى مستمرين حتى نكملوا الكل. كنكورو كنديرو في الكوك
الشكل حتى تنكملوا الكل. كنديروا كاريط. الشكل النهائي ديال الحلوه ديال الكوك كتجي على هذا الشكل. واحد النقطه مهمه لان الا بغينا نشيلو الكوك جديد يكون مزيان. كنتمنى هذه الحلوه تعجبكم وغادي تعجبكم، وجربوها وبارطاجيوها مع الاصدقاء ديالكم في الفيسبوك والواتساب. وشكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.